جزى الله عني كل خير ولاتنا على كل فرض من فروض. قال الشيخ سعود بن إبراهيم الشريم وفقه الله هذه الأبيات: جزى الله عني كل خير ولاتنا على كل فرض من فروض إمامتي. جزى الله عني كل خير ولاتنا على كل فرض من فروض إمامتي. هم أهل فضل بعد رب مهيمن فليس يجازيهم حروف مقامتي. أدين لهم بالسمع والطوع شرعة فذاك ورب البيت فعل وشامتي. على نهج أسلاف كرام أعزة فإن به حسن الخطى ودعامتي. وإن به برجا منيعا مشيدا يحصن قصدي في الورى وكرامتي. وذلك